أدعية المذاكرة والنسيان. دعاء النسيان. اللهم ما سهل إلا ما جعلته سهلا، إن شئت تجعله الصعب إذا شئت سهلا. اللهم إني استودعتك العلم الذي علمتني فرده إلي عند الحاجة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا إله إلا هو العليم العلام، علام الغيوب، الحكيم الخبير، الحافظ الرقيب، المبين الهادي. اللهم ارزقني قوة الحفظ وسرعة الفهم وصفاء الذهن. اللهم ألهمني الصواب في الجواب، وبلغني أعلى المراتب في الدين والدنيا والآخرة، واحفظني واصلحني واصلح بالأمة. دعاء قبل المذاكرة. اللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك، وقلوبنا بخشيتك، وأسرارنا بطاعتك، إنك على كل شيء قدير، وحسبنا الله ونعم الوكيل. دعاء بعد المذاكرة. اللهم إني أستودعك ما قرأت وما حفظت وما تعلمت فرده عند حاجتي إليه، إنك على كل شيء قدير. دعاء نسيان الحبيب. اللهم خذه من قلبي كما أخذته من عيني، وخذه من تفكيري كما أخذته من نصيبي، وخذه من منامي كما أخذته من يقظاتي، وخذه من خيالي كما أخذته من واقعي. اللهم اجعل فراقه آخر مصائبي وأكبر مصائبي وأعظم مصائبي. اللهم لا تجعل الانشغال به فتنة دنياي، ولا تجعل التفكير فيه فتنة ديني. اللهم اجعل فراقه فاتحة الخير في دنياي وفاتحة الفرج في قلبي. اللهم إني أعوذ بك من عودة تكسرني، ورغبة تلوثني، وعاطفة تهزمني. اللهم لا تسلط علي من الحنين إليه ما لا طاقة لي به، ولا تحملني من عذاب غيابه ما لا أطيق. متابعينا الأعزاء، لا تنسوا الضغط على لايك والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد.